وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخير المرسلين شفيع المذنبين حبيب رب العالمين الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل الله حق جهاده الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونصر الأمة وكشف الأمة وترك الأمة في محجة بيضاء ليلها كنهارها ولا يزيغ عنها